السلام عليكم. خويا كنت قارع برا حرية فطور وجدة اوكي. صاحبي راهي 2:30 باين ندخل لداخل. راهم يفطروا. كي راهم يفطروا 2:30؟ راهم يفطروا خويا. صاحبي دروك دخلت هذيك مولات جلابه غوص قبلي. هذه انت ما تخرج مليحة مليحة مالك؟ قلت لك اقعد برا قارع برا. مالك تهضر معايا كيما هاك؟ اي واش غدا عندك هنا؟ قارع تشوف كارطة راك تشوف فيها هذه تاعش؟ ما نعرفش نقرا. تعرفش تقرا؟ commissaire عادل اللي حاكم commissariat هذه اللي حداكم. شوف انا agent خدام على شري صدق عليك دخل كلي ما صرا والو. ايوا تحقر الناس تا حقرتها حقرتها ها؟ بغيت نعيش اللحظة. دخل تفضل تفضل تفضل. حورية ما نفطرش. كلب تفو جايح الرخص. صح صح.